أول ما لقيته بيبصلي باستغراب وعينيه برقت وخرجت من وشه، عرفت المعنى والمغزى. وفجأة قطع تفكيري وهو بيقول لي بصوت بيرتعد: اسمها فانتاين، اللي عشقتك اسمها فانتاين. ممكن نقعد مع بعض شوية في أي قهوة لو سمحت؟ وافقت، برغم إني غريبة عن المكان والمحافظة كلها، إلا إني ما كنتش خايف ورحت معاه للقهوة. ولما وصلنا قعد قدامي وهو مركز نظره عليا بطريقة كأنه بيفحصني أو كأنه بيبحث أو بيستكشف جوايا حاجة. زي ما قلت لك، اسمها فانتاين. هي مش لوحدها، هي معاها 2 كمان، بس هي عايزة تبقى لوحدها ومعهاش حد يشاركها فيه، لأن ال2 التانيين أشرار ومن أسوأ ما يكون. لكن هي مش هتأذيك. انت عرفت الكلام ده ازاي؟ مش مهم عرفت ازاي، المهم ان كلامي صح. ونصيحتي ليك انك لازم تروح جلسات علاج بالقرآن كتير لحد ما تتعالج، لان مهما كان هي مش هتأذيك. بس مفيش ضمان على كده برضو. بس انا ما بشتكيش من حاجة، وعلى فكرة انا بقرا قرآن وبسيبش فرض، ودايما بستغفر وبذكر الأذكار. عشان كده حالتك استوقفت وما قدرتش ما اوقفكش وابلغك واقعد اتكلم معاك. انت حالة غريبة ما شفتهاش في حياتي الا مرة واحدة بس. طب عن اذنك، فرصة سعيدة، انا لازم استأذن لان عندي ميعاد قطر القاهرة ولازم ارجع لاني ملتزم بحاجات كتير. سبت ومشيت ورحت لمحطة القطر وانا بفكر في كل اللي حصل. ازاي الراجل ده عرف كل ده؟ ويطلع مين؟ معقولة ممكن يكون مكشوف عنه الحجاب زي ما بيقولوا؟ الصراحة كل اللي قاله صح، ويظهر اني لازم فعلا اروح لحد يعالجني منها. اعرفكم بنفسي، انا عادل السيد، متجوز وعندي بنت عندها 3 سنين. حكاية فانتاين بدأت من وانا في تالتة اعدادي. كنت بحلم ببنت جميلة دايما، بنت في نفس عمري، وكنت بتعرف عليها في الحلم. زي ما تقولوا كده كنا 2 في عمر صغير ما بين الطفولة والمراهقة، ولغة الحوار بينهم قريبة عن الأهل والأصدقاء والدراسة. وفي كل مرة بحلم بيها بتقولي على حاجة جديدة عن حياتها، وفضلت أحلم بيها 11 سنة بحالهم. مرة قالت لي إنها عندها أختين لكن أكبر منها بكتير وهي أصغر واحدة فيهم، وإن والدتها ميتة، أما بقى والدها عايش وعنده مشروع ما، لكن ما قالتليش إيه هو المشروع. وفي الحلم اللي قبل الأخير أخدتني وعرفتني على أصحابها، كانوا ولاد وبنات وكانوا مش مصريين، كانوا زي ما تقولوا أجانب، وليهم لغة صعبة جدا تشبه العبري أو الفارسي. ساعتها كان عندي حوالي 23 سنة، لكن بعد الحلم ده قعدت فترة كبيرة ما بحلمش بيها، تقريبا لمدة 6 شهور أو أقل شوية. أيامها كنت لسه متعين جديد في شركة، وكان الشيفت بتاعي ليل، واليوم ده كنت لوحدي ومعايا بس زميل بس قاعد على أمن البوابة خارج الشركة. ومن كتر الملل قعدت ألعب شوية جيمز لأن ما كانش فيه شغل. وأثناء ما كنت بلعب فجأة لقيتها قدامي، من الخضة رميت التليفون ووقع اتكسر، واتكلمت مرة واحدة وما سابتليش فرصة لأي كلام أو سؤال. عادي، احنا مش هينفع نشوف بعض تاني، دي المرة الأخيرة. إياك تدور عليا نهائي وإلا هتعيش في عذاب. ومشيت واختفت. وفي لحظات الإفاقة من الصدمة واستوعاب الموقف كانت مشيت. كنت حاسس إن حد ضربني بشوم على جمجمتي، لأني بعدها فقدت الوعي. بس فقدت الوعي للحظات، وبعدها فقت وقمت أجري على الباب زي المجنون. ولما سمير زميلي رجل الأمن شافني بجري وبهرول، قام من مكانه مخضوض وسألني: مالك يا عادل؟ انت مالك يا ابني عامل كده ليه؟ قعدت لحظات مش عارف اقوله ولا لا، لكن كذبت: ولا حاجة يا سمير، اصل بس لمحت خيال بس فبحسبه حرامي فطلعت اجري وراه. وفضلنا طول الليل قاعدين جنب بعض وبنعمل شاي وقهوة وبنحكي وبنتكلم عشان نعدي الليلة دي. لكن عقلي كان شارد مني بسبب ظهورها واختفائها المفاجئ. واللي كان محير أكتر في المرة دي إن أنا ما كنتش عارف هل أنا كنت بحلم زي كل مرة ولا دي كانت حقيقة فعلا وظهرت قدامي. كان بالي مشغول بيها جدا ومش عارف ما فكرش فيها. مرة أقول لنفسي: مالك يا عادل، ما تفوق يا ابني من الوهم ده ولا روح شوف لك عروسة، روح يا ابني شوف العروسة اللي أختك جايبها لي. ومرة أقول لنفسي: بس أنا مش عايز غير فانتاين وبس. عدت سنة كاملة على الموقف ده، واضطريت إن استسلم لكل الظروف الواقعية المحيطة، وخطبت فعلا البنت اللي كانت صاحبة أختي. وفي اليوم ده بعد ما خلصت الخطوبة ورجعت البيت نمت وحلمت بيها. حلمت إني واقف في مكان يشبه قصر قديم، وكان في حفلة كبيرة
وفانتاين كانت واقفة وسط 3 بنات بيتكلموا. كنت واقف باصص على المشهد جوه، لكن مفيش حد شايفني نهائي. ما كنتش بتحرك، جسمي زي ما يكون متيبس في الموضع بتاعي، وفضلت أبصلها لحد ما التفتت وشافتني. ساعتها ملامح وشها اتغيرت من ابتسامة عريضة لذعر وخوف، وجت عليا بسرعة مسكت إيدي وهي بتقولي بحذر: أنت جيت هنا إزاي؟ أنا حذرتك إنك ما تدورش عليا نهائي مهما حصل. فجأة حسيت إن في حد بيسحبني وبيخرجني بره القصر، والرؤية بدأت تبعد واحدة واحدة لحد ما صحيت من النوم. الصراحة ما كانش عندي تفسير نهائي للي بيحصل، كنت مشوش ومشتت، وبدأ الخوف يعرف طريقه لقلبي من ناحيته. فقررت إن أنا لازم أبعدها عن تفكيري وأركز في حياتي وأنجز وقت عشان أتجوز وأبدأ حياة جديدة. ومر على اليوم ده 1.5 سنة، وجا ميعاد يوم فرحي. أول ما سارة مراتي دخلت الشقة لقيت ملامحها اتغيرت، وحطت إيديها على صدرها وبدأت تقولي: عادل، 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 أنا مش قادرة أخد نفسي. وفجأة بدأت تعيط عياط هستيري، ما كنتش عارف أتصرف إزاي. واتصلت على حماتي بسرعة وحكيت لها: يا عادل يا ابني عادي، مالك في إيه؟ كل البنات كده، سايسها أنت بس. وقفلت معايا السكة. كانت نبرة صوتها زي أي أم، وأنا ما قدرتش أشرح لها اللي شايفه قدامي، وعارف إن ده ممكن يكون بسبب فانتاين. ما أعرفش ليه حسيت إن حياتي بتبوظ، وساعتها حسيت إن أنا بحكم على شخص غيري بالضياع. مسكت إيد سارة وبدأت أهديها وأقرأ لها قرآن. بدأت تبقى أفضل. بعدها خدتها وقمنا صلينا، وبعد ما خلصنا الصلاة قالت لي: عادل، بعد إذنك هقوم أغير هدومي. قوم أنت كمان غير هدومك عشان تاكل، أكيد أنت ما أكلتش من الصبح. وخرجت سارة من الأوضة وراحت المطبخ تحضر أطباق الأكل. أما أنا دخلت الحمام أخد دش، وأول ما دخلت الحمام سمعتها بتصرخ. جريت عليها بسرعة، لقيتها عرقانة وبتنهج، وبصة في اتجاه الريسبشن وبتقولي بصعوبة: عادل، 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 في واحدة كانت واقفة هنا واختفت مرة واحدة. اهدي بس يا سارة، اهدي، دي أكيد مجرد تهيؤات من التوتر اللي انت فيه. وفعلا هديتها ورحنا أكلنا، وبعدها شالت الأكل ولقيت مكتوب على الحيطة بخط عريض: فانتاين هنا، بس مش لوحدها، احنا كمان معاها. قريت الجملة اللي في لحظة اختفت أول ما سارة رجعت من المطبخ. ساعتها رميت كل حاجة من بالي، والليلة مشيت عادي زي أي ليلة جواز. وعدت 1 سنة كمان ما بيحصلش فيها أي حاجة، لدرجة إني نسيت كل اللي حصل نهائي، وخصوصا إن ربنا رزقني فيها ببنتي سيليا. وجا واحد صاحبي تعب شوية وتعبه زاد، وعرفت إن تعبه دوت نفسي مش عضوي، وقال لي إن الناس وصفوله شيخ أو معالج قرآني يروح له وهيلاقي عنده دواء. ساعتها طلب مني إن أروح معاه، وهناك أول ما شافني الشيخ كانت الصدمة بينا كبيرة. يو يا ابني، ده انت ملبوس من 3 جنيات. يا شيخنا ركز لو سمحت، أنا مش جاي عشاني، مش أنا صاحب العلة. أنت بتقول إيه أصلا؟ صاحبي ده هو اللي جاي يسألك لعلاج حالته. سيبك من صاحبك دلوقتي، المهم انت اللي عليك 3 بيحاربوا بعض، وواحدة بس هي اللي هتكسب المعركة. انت بتحس بإيه؟ بقولك ايه يا راجل انت، شوف الراجل اللي جاي عشانك وبتتكلمش معايا نهائي. أنا لا بسيب فرد ولا بيعدي شهر من غير ما أختم القرآن، وما عنديش أي علة. ساعتها سكت وبدأ يقرأ قرآن على صاحبي، لكن عينيه فضلت مركزة عليا، وأنا كنت ثابت مكاني وبردد معاه كل حرف بيقراه من القرآن بنطق صحيح من غير نسيان أو تلعثم. وخلصت الجلسة وهو طلب من صاحبي إن يزوره تاني لاستكمال العلاج. لكن بعد ما مشينا قلت لصاحبي إني مش هاجي معاه هنا تاني. وعدى 15 يوم بعدها، وفي اليوم ال16 بدأت أحس بتنميل في جسمي رهيب، وكسل وإعياء وهمدان وإحساس بالنوم. استمرت على الحالة ديت لمدة 10 أيام كامل، ولأني ما بحبش الدكاترة ما رحتش كشفت، وبعدها الموضوع اختفى. لكن اللي حصل إن كل 20 يوم بقى يحصل لي كده لمدة 10 أيام. فأدركت إن دوت بيحصل لي كل شهر. كل شهر بتسيبني نفس الحالة من الكسل والإعياء والهمدان والنوم الرهيب، لكن مفيش أي مرض عضوي نهائي. استمرت على كده لمدة كبيرة لحد يومنا ده، لحد اللحظة اللي قابلت فيها الراجل الغريب اللي في إحدى محافظات الصعيد وأنا بخلص ورق للشغل. وأنا راجع في القطر للقاهرة كلامه كان بيتردد في ودني، وهو بيقول لي إني لازم أتعالج. من الواضح فعلا إن الموضوع مش بسيط، ولازم أرضخ وأروح لمعالج قرآني. أثناء التفكير كان القطر وصل للقاهرة. خطر في بالي الراجل اللي صاحبي كان بيروح له عشان يتعالج عنده، وأنا شديت معاه إنه ملوش دعوة بيا،
قررت إن هرجع البيت آكل وأنام شوية، وبالليل هكلمه وآخد منه معاه. وعلى بالليل كنت فعلا في زيارة ليه، وأول ما شافني ابتسم ابتسامة المنتصر إن الأيام دارت وجيت لحد عنده حق. أول ما دخلت شاور لي قعد وبدأ يقول لي كان لازما يعني تحصل لك مشكلة عشان تتعب وتجيني. أنا قلت لك من الأول إن الموضوع مش سهل، بس أنت ما صدقتنيش. طب وأنت عرفت منين إن في حاجة حصلت خلتني أجي؟ مش محتاجة ذكاء يا ابني، طالما جيت بعد كل الفترة دي يبقى أكيد في مشكلة حصل. يا ريت تحكي لي بصراحة عشان أقدر أساعدك. وفعلا بدأت أحكي له الحكاية من أولها لآخرها. كان باين على ملامحه الاندهاش والرهبة كل ما بحكي له عن تفاصيل أكتر وأكتر. بعدها مسك إيدي بعد ما خلصت وقال لي وإيده فيها ركفة خفيفة: يا ابني أنت ممسوس من 3 جنيات سفليه، فيهم واحدة بتحارب الاتنين الباقيين إنها تفوز بيه. هي أقوى، لكن هما الاتنين عليها الواحدة. هي مش هتأذيك، لكنها موجودة، وإنها تمشي ده صعب لأنك أنت اللي خليتها موجودة. بس لازم تساعدها إنها تهزم الاتنين اللي بيحاربوها وعايزين يأذوك ويدمروك. وكويس إنك جيت لي في الوقت ده تحديدا عشان نبدأ نعمل ده. طب والحل يا شيخ؟ الحل إنك تتعايش معاها، بدل مش بتأذيك صعب إنها تمشي، لأن وجودها هو اللي حميك وحاجب عنك أذى الجنيتين التانيين. حالتك غريبة جوا يا ابني وما شفتهاش قبل كده، لكن برضك إحنا بنحاول وهنحاول إنك تبقى سليم ومعافى إن شاء الله. مشيت من عنده وأنا مش فاهم حاجة أكتر مما كنت عليه، وعدت سنين كتير وأنا مداوم على جلساتي، وما سبتش مرة فرض ولا تهاونت شهر عن ختم المصحف. لكن لسه فانتاين موجود، ورجعت تظهر لي على فترات في الشغل وفي الشارع وفي كل حتة تقريبا. بلمحها ونظراتها ليا بتقولي إنها بتحاول تطمني. ولحد اليوم والوقت اللي بحكي فيه حكايتي دي فانتاين لسه موجودة وما اختفتش، بقيت عايش ومتعايش مع وجود فانتاين في حياتي. هي ما بتعملش حاجة تأذيني فعلا. أما بقى سارة مراتي فبقى شرودي تعبها، لأن فانتاين ما كانش بتظهر في أول جوازنا خالص ولحد ما خلفنا بنتنا. لكن دلوقتي بقالي سنين بقيت بشرد كتير، بشرد لما بشوف فانتاين، لكن عادي بقيت أقول لها إنه ده روتين الحياة الزوجية، أو إن عندي انشغالات ومشاكل في الشغل. مش قادرة أعترف لها، خايف أقول لها إن في فانتاين في حياتي فتسيبني وتمشي، أو إن هي ممكن تأذي سارة. ما بقيتش عارف، أدينا أهو بحاول أتعايش مع الاتنين.